السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كالعادة ديما نجيكم بجديد وديما نجيكم بحاجات تفرحكم. Donc هنا الدولة في l'article 14 du projet de loi de finances خصت قروض من غير فوائد، sans intérêt، des crédits sans intérêt، قيمتها توصل حتى ل 10,000 دينار للفئات الضعيفة ومحدودي الدخل. Donc هنا القروض هذوما ماشيين للاقتصاد، يعني لل projet économique اللي عنده باش يعمل حاجة économique، يعني معناها مشروع صغير، فهمتني، باش يطور، باش يكبر، يحسن في المشروع نتاعو. Donc هنا الدولة خصت قروض ما قيمته 20 مليار. هنا وزارة التجاره، وزارة المالية نسقت وعملت budget هذا مع بنك التضامن BTS. Donc هنا كل حد يشوف مع الولاية نتاعو. ادخلوا على ال compte اليوتيوب، نهارين 3 4 ايام، compte يوتيوب اسمه Le Banquier.